بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي تلاميذ السنه الثانيه اعدادي، مرحبا بكم معايا في القناه ديالي قناه مملكه الرياضيات. نتمنى انني نفيدكم وانني نوصل لكم في ماده الرياضيات في النيفو اللي بغيتو ان شاء الله بحول الله. بالنسبه ليا هذا ثاني فيديو غنرميه، مي لقيت ديجا رميت ان فيديو واحد لا فيديو في كونسيرنون الدروس ديال لي فراكسيون لي زوبيراسيون سي لي فراكسيون، مي وقع لي ان بروبليم ما دارش لي لا ميزون اون ليني، ما عرفتش كي لو بروبليم. عاود دابا درت لو تيليشارجمون، الا ما تبوبلياش في اليوتيوب غادي نعاود نسجلو لكم اليوم ان شاء الله. قررت باش ندير لكم الدرس اللي مهم اللي هو الدرس ديال القوى. داكوغ، الدرس القوى نورمالمون هاد الدرس ديجا درتو، خديتو عليه انيدي في العام الفات، خديتو كيلكو ريغل دو طرافاي على القوى. القوى سيتادير لا بويسونس ولا لي بويسونس. داكوغ، اذا ديجا خديتو عليه انيدي. انا غنحاول ندير لكم كوا بانكم اول مره غادي نعاود لكم لي ريغل من الاول. اول ريغل نورمالمون كيسكو سافي القوه هو واحد العدد اللي كيتعاود لينا بليزيور فوا. داكوغ، مي افيك لا ملتيبليكاسيون. يعني مثلا نعطيكم ان اكزومبل، مثلا ملي كنقول لكم 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3. نورمالمون هاد العدد لو نومبر كي سو ريبيت سي لو نومبر 3. دونك 3 on l'appelle la base. C'est bon? Il se répète combien de fois? 1, 2, 3, 4 et 5. Il se répète 5 fois. Donc, on a 3 à la puissance 5. D'accord? 5, on l'appelle l'exposant. Soit l'exposant, soit on l'appelle la puissance. D'accord? Normalement, on a 3 à la puissance. Et donc, comment lire? On a 3 à la puissance 5. سي بون. اذا هذه الاولى، يعني انا اللي بغيت نقول لكم ان لا بويسونس القوه ديما طبقوها في لا ملتيبليكاسيون عندكم، اللي تشوفوا طبقوها في اوتر اوبيراسيون، باسكو من بعد غادي نشوف انا وياكم دي زيكزارسيس فيهم دي اوبيراسيون دو بلوس افيك لي بويسونس. اذا هنا الفو فير تري اتونسيون، ما تحاولوش تخدموها حتى تلقاو لي ريغل اللي غنعطيكم دابا عاد تقدروا انكم تخدموها. اما مثلا ملي كنقول لكم، مثلا انا نعطيكم ان اكزومبل، مثلا ملي كنقول لكم 3 plus 3 plus 3 plus 3. D'accord? 1, 2, 3, 4. D'accord? Quand j'ai 3, il se répète combien de fois? هنا ما كنديروش على بيسون، كنديرو فوا 4. C'est-à-dire il se répète 4 fois. D'accord? إذا هنا ملي كتكون بلس كنمشيو بالفوا، ملي كتكون الفوا بالنسبة لا باز اللي ميم با اسمو كنديرو لا بيسونس. إذا لي ريغل دو باز اللي ان شاء الله غتبقاو تخدموا بهم جيسكا البكالوريا، مشيتو في لو دومين ديال المات اي تو، غتحاولوا انكم هما غتبقاو تستعملوهم. لوبيراسيون الاولى اللي غادي نديرو ان شاء الله، اول حاجه كيف ما قلنا اكس فوالا على بويسونس ان، قلنا هي اكس فوا اكس فوا اكس ان فوا quel que soit le nombre la valeur ديال l'exposant. L'opération la règle الثانيه x à la puissance n fois x à la puissance m. D'accord? On considère هنا بان x هي لا باز. D'accord? اذا ملي كيكون عندنا اش كتلاحظوا ان الميم باز مي دو بويسونس ديفيرونت. دون سو كا كنحطوا لا باز c'est-à-dire qui se répète mais n plus m. قولوا على هادو الله يخليكم، هادو هما المهمين. x plus m يعني ملي كيكون عندنا الضرب ديال لي زيكسبوزون avec des puissances différentes، dans ce cas كنديرو la somme. Exemple 2 à la puissance 5 fois 2 à la puissance 3. On a la même base, mais des puissances différentes est égal à 5 à la puissance 5 plus 3. C'est-à-dire il y a 5 à la puissance 8. Deuxième, il y a une seule base avec deux puissances. C'est-à-dire une multitude de bases, mais qui connaît plusieurs puissances. Quel que soit le nombre de puissances, يعني هنا ما تحاولوش، ولكن خاص يكون عندي لي بارونتيز. Il est égal à x à la puissance n كنديرو الملتيبليكاسيون فوا m فوا p. انا هادي زدت لكم p pourquoi parce que شفتو لي زيكزارسيس عند الدراري كيعطيوهم، يعني ملي كيفوتوا لهم 2 ملي كيعطيهم 3 او بيان 4 كيتلفوا. يعني مثلا درت لكم 2 à la puissance 5 à la puissance 2 à la puissance 3. اذا عندي لا باز هي 2
d'accord. 5 2 3 كنديروا 5 fois 2 fois 3 كنحسبوهم. 5 fois 2 c'est 10 10 fois 3 c'est-à-dire هي 2 à la puissance 30. الكاتريام ملي كتكون عندك x و y يعني عاد deux nombres mais avec la même puissance, c'est-à-dire deux bases différentes avec la même puissance. هنا في هاد l'opération هادي كنقدروا بحال كنديروا النشر بهاد لا puissance هي x à la puissance n fois x fois y plutôt à la puissance n. يعني كديروا النشر. وبالنسبه لهادي سوا اون بو باسي من هاد لو كوتي لهاد لو كوتي، يعني يقدروا يعطيوكم هادي وتوصلوا لهادي وبين يعطيوكم هادي وتوصلوا لهادي، يعني ان كنمشيو في لي دو سونس. لا ميم شوز بالنسبه لهادو داكور. مثلا عطاوكم 2x fois y à la puissance 3. Exemple, et dans ce cas, il est égal à 2x à la puissance 3 fois y à la puissance 3. En bas, هذه كتحسبوها هي 2x à la puissance 3 هي 2x fois 2x fois 2x 3 fois. D'accord. الكاتريام ملي كتكون عندنا فراكسيون يعني x هي y، مثلا نقدروا نقولوا مثلا على puissance n، يعني كتكون عندهم لا ميم puissance. دون سو كا بحالها بحال الضرب، يعني اننا كندير هي x على puissance n sur y على puissance n. ونفس الشيء كيف ما كنقول لكم هذه كنمشيو فيها في لي دو سونس. وهذه فاش كتفيدنا مثلا الا عطاكم بحال هذه ودرتو غنديروا كنديروا لا سامبليفيكاسيون. نعطيكم اكزامبل، مثلا داو لكم 30 على puissance 6 sur 5 على puissance 6. كنجي كنقول في عوض باش نحسب هذه بوحده وهذه بوحده من بعد عاد نختزل كندير ايتيغال 30 sur 6 sur 5 plutôt sur 5 على puissance 6. هنا كنقول اذا عندي واحد سامبليفيكاسيون بار كوا بار 5. كنجي كنقول ايتيغال 5 fois 6 sur 5 لو تو على puissance 6. باش كنحيد 5 مع 5 كتبقى لي غير 6 على puissance 6. ونعطيكم واحد النصيحه انكم اللي يكون عندكم يكون عندكم لا بيسونس كبيره بلا ما تحسبوها ما تضيعوش الوقت، باسكو غنوريكم حتى لا ميثود كيفاش الاستاذ كيبوزي لا كيسيون. داكور. اذا نحاولوا نحلوا هذه باش نكملوا لي ريغل. سي بون حتى لهنا. نتمنى ان يكون سي بون، نتمنى ان شاء الله. الا كانت شي غماق ولا شي حاجه حاولوا تكتبوا لي في لي كومونتير. داكور. نتمنى هاد لا فيديو باسكو لا فيديو الاول ما عرفتش كاين لو بروبليم. نتمنى هاد لا فيديو الثاني يتبيبليا باسكو سا مارش با. كندير ان ايفور كندير الوقت تو في الاخر ما كيتبيبلياش، ما عرفتش كاين لو بروبليم. داكور. سي بون. اذا نكملوا القواعد. القاعده الاخرى اللي عندنا اللي هي بالنسبه للمقام نورمالمون x à la puissance n sur x à la puissance n. C'est-à-dire كيكون عندي الميم باز مي افيك دو puissances différentes mais avec une fraction. Dans ce cas الا كنتو باقيين عاقلين قلت بان كيكون عندكم الضرب كنديروا البليس. هنا سي فيزابل كنديروا x à la puissance n moins m، c'est-à-dire الفوقاني ناقص التحتاني ديال البسط ناقص ديال المقام. اكزامبل مثلا عندك 3 à la puissance 5 c'est 3 à la puissance 2 est égal 3 à la puissance 5 moins 2 égale 3 à la puissance 3. و 3 à la puissance 3 il est calculable باسكو سهله، هي 3 في 3 في 3 c'est-à-dire هي 3 في 3 9 في 3 هي 27. فبحال الثانيه اللي غادي نديرو دابا بالنسبه للبيسونس نيجاتيف، باسكو هنا هضرت لكم لاحظوا بانني هضرت لكم على بيسونس بوزيتيف، دابا نهضر لكم على بيسونس نيجاتيف. لا بيسونس نيجاتيف سي فاسيل، يعني كتعاملوا معها عادي. مثلا نعطيكم x على بيسونس موان n. الا كان عندكم عدد واحد يعني ما فيش المقام، يعني كاين غير عدد واحد، اش كندير انا؟ كنجي كنديرها هي 1 سور x، كنقلبها دائما كيكون الواحد الفوق، وكنجي هاد لا بيسونس كنضع ان بيسونس بوزيتيف تو سامبلومون. اكزامبل
كنجي مثلا عندي 5 على بويسونس موان 3 كنجي ديريكتومون كندير 1 سور 5 بحال كندير لها المقلوب وكنجي لهاد 5 كندير لها على بويسونس 3. علاش ما درتش 3 ل 1 باسكو 1 على بويسونس 3 سي 1 باسكو 1 فوا 1 فوا 1 سي 1 داكشي علاش ما كنديرش على البويسونس. مي الا كان عندي بسط x sur y على بويسونس موان n اشنو درنا لهادي قلبناها. اذا حتى هادي غادي نقلبوها غنجي ندير ايتيغال هاد الفوقاني انا نكتب لكم اوتر كولور كتولي y sur x وهاد البويسونس كنهضوها على بويسونس n داكور. ومن بعد تقدروا ان هادي تدخلوها لهنا ومن بعد يعني غتولي هي y على بويسونس n sur x على بويسونس n. اكزامبل 3 sur 4 à la puissance moins 5 est égal هادي بيسكو غير كتبان لي هادي نيجاتيف كنجي كنقول ستوب. اذا هادو خاصهم يتقلبوا اللي الفوق يولي لتحت واللي لتحت يولي الفوق ومن بعد ندير على بويسونس 5. سي بون سي تري بيان. دابا نكملوا بالنسبه للقواعد باسكو القوه هكذا او القوه تاع بويسونس سي لا باز ديالها هي المهم يعني تعرف القواعد ديالها ولا لا ميثود دو ترافاي. هذا هو لو بلوز امبورطون بالنسبه ليا انايا وكنقولها دائما للدراري. il faut prendre en considération les règles de travail parce que le maths ce sont des règles, ce sont des bases et non pas des choses اللي هكذا. اذا تفهمنا على بويسونس نيجاتيف. دابا بقات لينا اي nombre à la puissance 1 est égal le même le même اي nombre à la puissance 0 quel que soit. ملي كنقول لك هنا كنهضر على لي relatifs c'est-à-dire les nombres relatifs. اي nombre à la puissance 0 est égal à 1. هنا غندخلوا لواحد الحاجه ديال لي سيني قبل ما نخدموا لي زيكزارسيس ديال لي سين وهذا الله يعطيكم الصحه حاولوا تشدوها مزيان. مثلا نعطيكم كيلكو زيكزامبل باش نشرح لكم. انا كيعجبني نخدم سير دي زيكزامبل. مثلا ندير لكم موان 2 à la puissance 3 moins 2 à la puissance moins 3 ندير لكم moins 2 à la puissance 4 moins 2 à la puissance moins 4 moins 2 à la puissance 3 moins 2 à la puissance moins 3 moins 2 à la puissance 4. là خدمت بالنفس العدد باش la puissance moins 4 d'accord. شنو يبقى لي 2 à la puissance 3 و 2 à la puissance moins 3. كل وحده في هادو غادي نحاول ندير ليها لو سيني واش بوزيتيف ولا نيجاتيف داكوغ. غنحاول ندير هكا باش تفهموا ديروني اكثر داكوغ. كل وحده باش تبان ليا لو سين ديالها سي بون. اذا هكا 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 فوالا. ودابا ردوا معايا البال مزيان باسكو هذا هو المهم. اذا هادو عطيتكم 2 4 6 8 10. اذا غنحاول نشوف لو سين يعني غنعرفها اسكي لي بوزيتيف او بيان داكور سي بون. اذا غنحاولوا دابا نكملوا هاد لا بارتي. نورمالمون قلت لكم هنا اون فا ايتيديي لو سين ديال هاد لي نومبر غنشوفهم اسكو سو سون دي نومبر بوزيتيف بيان نيجاتيف. اذا نردوا معايا البال في هادو باسكو يفو فير تري اتونسيون. اول حاجه كنرد البال لا باز اللي هو هذا كنرد البال لا باز اسكي لي بوزيتيف بيان نيجاتيف. هذا هو المهم هذا سي لا باز داكور. اذا كنرد البال لا باز كنقول لا باز كومون الي. علاش باسكو باش نشوفوا اسكي لي بوزيتيف بيان نيجاتيف لا باز il doit être الا كان بوزيتيف بحال هاد لو كا هادو بحال هاد لو كا هاد لي دو كا اللي هو 2 على بويسونس 3 و 2 على بويسونس موان 3 لي باز سون بوزيتيف. اذا نورمالمون هاد لو نومبر il est positif. pourquoi باسكو حنا ما كنردوش البال لا بويسونس اسكي لي بوزيتيف ولا نيجاتيف. حنا لو بلوز امبورطون عندنا هو ان تكون لا باز بوزيتيف. يعني الا كانت لا باز بوزيتيف دونك لو نومبر il est positif. فهمنا يعني 2 اذا بيسكو لا باز il est positif دونك لو نومبر tout simplement c'est positif. مي هنا كنرد البال للنيجاتيف باسكو هو لو بلوز امبورطون. كنجي كنشوف لا باز سي لا باز il est نيجاتيف كنرد عاوتاني البال ديالي كنقول اسكو واش كاين دي بارونتيز او نو. باسكو الا ما كانوش لي بارونتيز بحال هاد لو كا
لاحظتوا اللي دات لكم موان 2 على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس 4 موان 2 على بويسونس موان 3 موان 2 على بويسونس 4 الا ما كانوش لي بارونتيز راه هذا سي ان نومبر نيجاتيف كيل كو سوا لو سين ديال لا بويسونس واش بوزيتيف ولا نيجاتيف داكور يعني الا كان لا باز بوزيتيف اذا لو نومبر il est positif الا كان لا باز نيجاتيف سون بارونتيز دونك il est négatif اذا شنو بقات لينا لو كا ديال لي بارونتيز اذا هنا ملي كيكون عندك دي بارونتيز بحال هاد لو كا كنجي كنشوف ليكسبوزون اللي هو هذا داكور وكنعود دائما كنعاود لكم il ne faut pas prendre en considération puisque هذا نيجاتيف يعني ليكسبوزون نيجاتيف هذا غيكون نيجاتيف نو باسكو نعطيكم اكزامبل باسكو ملي كنقول لك 2 على بويسونس موان 3 كنقدروا هاد ليكسبوزون نعوضوه بوزيتيف كيولي هي 1 2 على بويسونس 3 ها ولا لي بوزيتيف يعني ما كنعطش البال داك ليكسبوزون بوزيتيف ولا نيجاتيف باسكو كنقدر انني نحيد لو سين نيجاتيف مي الا كان عندنا لا باز نيجاتيف كنعوض البال لو نومبر هاد ليكسبوزون هذا اسكي لي ان نومبر انا نديرها لكم هنا اسكو سي ان نومبر بير ou bien impair. Qu'est-ce que ça veut dire un nombre pair? يعني هو multiple de 2. Multiple de 2. يعني هو 2, 4, 6, 8, etc. إلا كان multiple de 2 بحال هاد لوكا هذا إذا هذا غيكون بوزيتيف يعني ندير لكم بوزيتيف وإلا كان يعني impair c'est-à-dire n'est pas multiple de 2 يعني ماشي un multiple ما كاينش طابلو الضرب ديال الجدول n'est pas multiple de 2 multiple de 2 يعني بحال 1 بحال 3 5 7 etc. اذا الا كان سي با multiple de 2 راه غيكون نيجاتيف فهمنا. اذا نعاود لكم بالنسبه الى قال لكم الاستاذ étudier le signe est-ce qu'il est positif ou bien négatif كتردوا البال لا باز الا كان لا باز بوزيتيف هاد لو نومبر غيكون ديريكتومون بوزيتيف كيل كو سوا لا ناتور ديال لو سين ديال ليكسبوزون من بعد الا ما كانش بوزيتيف كنشوف نيجاتيف الا كان نيجاتيف كنشوف est-ce qu'il y a des parenthèses ou il n'y a pas de parenthèses pourquoi parce que الا كانوا لي ما كانوش لي parenthèses غيكون نيجاتيف مي s'il y a des parenthèses كنعود البال ليكسبوزون عاوتاني لا ميم شوز je ne dois pas prendre en considération les signes. Il est quand les parenthèses qu'on trouve. Est-ce que c'est un multiple de 2 ou ماشي un multiple de 2? Il est quand multiple de 2 إذا غيكون positif. Mais quand multiple de 2 غيكون négatif. C'est bon? فهمنا على هذه. C'est très bien. إذا ندوزو لحاجة أخرى. Alors, d'abord, ندوزو quelques exemples. D'accord? L'exemple الأول اللي غناخد لكم مثلا عندي لكم 8 sur 3 على بويسونس قبل من هذا عندكم واحد الحاجة. داكور؟ بالنسبة لا كيسيون تقدر il peut être se poser de deux façons. soit كيقول لكم الأستاذ écrire ce forme de puissance ou bien كيقول لك ou bien كيقول لك de calculer les puissances. D'accord? Il a قال لك écrire ce forme de puissance هنا خاصكم ديروا les règles de puissance. Les règles de puissance يعني sans calcul de puissance sans calcul. يعني مثلا نعطيكم exemple. مثلا كيدير لكم مثلا يقدر يعطيكم 3
sur 2 à la puissance moins 3 à la puissance 5. اذا نتوما اول حاجه الى عطاكم بحال هادي غديروا دقيق لهادي vous avez le choix soit تدخلوا الموين الاولى على دي soit ديروا هادي فهادي ومن بعد تقلبوا يعني تقدروا ديروها اما 3 sur 2 à la puissance moins 3 fois 5 d'accord يعني اش كتساوي 3 sur 2 à la puissance moins 15 ومن بعد تقلبوها يعني تولي هي 2 sur 3 à la puissance 15. هذه لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود تقدروا انكم هنا لا دوزيام ميثود نحيد هذه باش ما تبسطنيش داكو. هذه لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود هي دوزيام تقدروا هذه تدخلوا على هذه ستادير هي 3 sur مثلا 3 sur 2 على puissance moins 3 على puissance 5 نخدم هذه الاولى تولي لي هي المقلوب هي 2 sur 3 على puissance 3 fois وندير parenthèse الاخر 5 c'est-à-dire هي 2 sur 3 على puissance 3 fois 5 يعني هي 2 sur 3 على puissance 15. شفتوا داكو يعني كل وحده وكيفاش دير. هذه اللي قال لكم ما تحسبوش هادو غتخليوها كيف ما هكاك ما تحسبوش باسكو قال لنا اكري سو فورم دو بويسونس. اما الا قال لنا كالكيلو غنكملوا الكالكول سيتادير انكم غتكملوا الحساب في هذه غير هنا بالنسبه للكالكول كتحسبوا الا كانوا اعداد صغار مثلا على بويسونس 3 على بويسونس 4. اما الا كان شي دي نمبر كبار بحال 10 بحال جو سي من الاحسن بلا ما تحسبوهم باسكو هذاك انكم توقفوا تما سي فيزابل يعني مقبوله ريبونس داكوغ. دابا هضرنا على لي بويسونس دابا غنهضروا على كيف ما بان لي عندكم فاسمون غنهضروا على هضرنا على لا بويسونس غنهضروا على ليكريتور سيانتيفيك داكوغ. ليكريتور سيانتيفيك dans un sens l'écriture scientifique il est simple نقول لكم واحد الطريقه سي فاسيل انكم تفهموها داكوغ. نعطيكم دو نومبر على البروميير نومبر على الدوزيام نومبر. غنديكم مثلا باش تفهموني نكتب لكم القاعده داكوغ. نورمالمون نكتب لكم خاصها تكون سو فورم دو ا فوا 10 على بويسونس ان. غنشرح لكم اكثر كيسكو سا فيدير هادي. نعطيكم دو زيكزامبل نعطيكم مثلا 2 1 3 4 9 6 0 داكوغ. نعطيكم هنا 0,0004 2 1 5 هادو دو نومبر. بغيت ندير لهم ليكريتور سيانتيفيك. قلت لكم ليكريتور سيانتيفيك هي كتكتب سو فورم دو ا فوا 10 على بويسونس ان. كيسكو سا فو دير هاد ا؟ هاد ا هو واحد العدد اللي خاصو يكون ما بين الان يعني يقدر يكون ان ندير الزيرو ولكن ندير انفيريور ستريكتومون وبيان الا درت الان خاص يكون انفيريور على ان يعني يقدر يكون واحد سي بون. ولا درنا هكا ملي كنقولوا انفيريور ستريكتومون سيتادير ان الزيرو ما خاصوش يكون ميم ملي كندير انفيريور على ان سيتادير انه يقدر يدخل وبما بيسكو درت هنا الزيرو ندير هنا 10 يعني ما يكونش هو الزيرو ما يكونش فيه الزيرو ما يكونش فيه 10 وبيان يقدر يكون بين واحد حتى ل9 يعني يقدر يكون هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هذه بالنسبه لأ. بالنسبه لان تقدر تكون اما بوزيتيف وتقدر تكون نيجاتيف. هنا فين غنشرح لكم في التمارين هنا امتى كتكون بوزيتيف امتى كتكون نيجاتيف. كنجي ناخذ هذا العدد اللي هو هذا العدد داكوغ اللي هو 2,134,960. بغيتو ندير اكريتور سيانتيفيك سي بون. كنقول اول حاجه فين هو هنا العدد اللي الاول سيتادير كنمشي بعدد مثلا كنجي ل 2 كاينه في لا ليست اذا خاص العدد يوقف هنا يعني معنى يوقف هنا يعني غادي ندير ايتيغال 2,1 وكداك الشيء كنكتب العدد كندير فيرغول وكنكتب العدد اللي بقاو ماشي نخليهم فوا ونجي ديريكتومون ندير 10. هنا 10 على بويسونس كنسول راسي اسكو سي اون بويسونس بوزيتيف ou bien نيجاتيف. كيفاش كنعرفها؟ بحال هكذا كنجي كنشوف انا العدد كان عندي كبير الا كان عدد كبير وصغرناه اذا خاص يكون هنا بوزيتيف. علاش؟ لان ملي كيكون بوزيتيف يعني بحال كدير الضرب. اما الا كان نيجاتيف بحال كتقسم. هادي جا قلت لكم في القوى ملي كيكون ليكسبوزون نيجاتيف يعني كتقسم بحال كتقلب وكتقسم. اذا هنا كنقول سي بون. اذا انا كان عندي عدد كبير كان عندي 2 مليون ولا 2 فيرغول اذا ما يمكنش دونك سكا خاصني نكبر العدد. باش كنكبرو بشحال غنكبرو غنشوف فين كان عندي الفيرغول كان الا ما كانش فيه الفيرغول كنكري انا واحد الفيرغول
كاينو اعداد من وراها كنعتبر هاد الفيرغول. داكو كنجي كنقول زيرو، اذا شحال كاين؟ ها واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. اذا انا صغرته بستة الارقام، يعني 10 على بويسونس 6. داكو سي بون. تنجيو للعدد الاخر كنقول هذا بغيت هو ندير ليه اكريتير سيونتيفيك، كنقول زيرو، اذا زيرو ما خاصوش يدخل، ها هو درتو لكم هنا ما خاصوش يدخل. كنقول اذا عندي زيرو زيرو زيرو، ولكن وصلت للكاتر سي بون. اذا الكاتر ندير سلاش، نقول اذا هنا خاص تكون الفيرغول، غادي ندير 4 فيرغول ونكتب العدد اللي بقى 2 15 فوا 10. اذا سي بون. اشنو قلت لكم؟ الا كان عدد كبير ديجا صغات ليه لا فالور ديالو، باش نكبروا له باش نرجعوا لا فالور انيسيال ديالو خاص يكون بوزيتيف. هنا ديجا كان هو صغير وكبرناه، اذا غيكون هذا نيجاتيف بحال اللي كنديروا القسمه دو كومبيان. كنمشي لهذا الكوتي هنا، لاحظوا بان كنمشيو دو لا دغوات فيغ لا غوش، هنا غنمشيو دو لا غوش فيغ لا دغوات. واحد جوج ثلاثة أربعة، إذا مشينا ب 4 بوزيسيون، إذا على بويسونس موان 4. وهذه هي ليكريتير سيونتيفيك. الا فهمتوها بهذه الطريقه سي تري بيان، هذه هي الطريقه اللي غتمشيو بها. داكو سي بون.